طبعا دي الأوضة بتاعتي يا شباب. وهسه أنا حاليا قاعد في بيتنا في أوضتي. ده التلفزيون بتاعي وده الدولاب والشنطة اللي فوق الدولاب. أوضة مكركبة شوية لكن ما مشكلة. وده السرير بتاعي والبطانية ذاته ما مطبقة. وهذا أنا قاعد بجلابيتي في البيت ومصيح وما عندي أي عوجة. أنا محمد حسن عالم بوشي للناس اللي بتروج وبتقول إنه الزول ده معتقل ولا بتقول مات ولا بتقول. أنا مصيح ما عندي أي عوجة، قاعد بهدوم البيت في بيتنا كده شوية. ده السرير الثاني. زول ما مرتب طبعا أنا. ودي التوب بتغطى بيه، وكان واحد صاحبي بايت معاي. صور دي صورة أمي هاي. دي صورة أمي لما كانت صغيرة زمان. أمشي صور الناس اللي قالوا إحنا مرطبين. دي صور العداد ده. شوف في الكهرباء فيه كم. صور السقف. سقف زنكي طبعا. طبعا أنا شايف الكيزان بمطلعين دعاية إنه أنا شغال في البترودار وما أعرف شنو. ها؟ أنا خلاص الرسالة وصلت خلاص. أنا بس عايز أوصل للشباب الرسالة دي كانوا بتمنى إنه الناس يعني ما تنجر للكلام الفارغ إنه ما عرفوا قبضوه. صراحة يا شباب أنا عايز أوصل لكم رسالة بسيطة استوعبوها. الناس اللي بيروجوا للأكاذيب دي هم مصلحتهم حاجتين بصراحة. يعني جهاز الأمن هو من وراء الأكاذيب دي. هو جهاز الأمن لو كان عايز يعتقلني كان يعتقلني. أنا زول أصلا يعني ما هم أنا زول قعدت في المعتقلات دي أكثر من 10 مرات. آخرها قعدت شهرين أنا قاعد في المعتقل بتاع الأمن السياسي. وهم أساسا بيسمعوا لما يسمعوا كلامي ده حيعرفوا الكلام ده كويس. من شهر 1 لحد شهر 3 في السنة دي أنا كنت قاعد. يبقى أنا بالنسبة لهم زول مستهلك. هم لو داروا يعتقلوني بيعرفوا حتى بيتنا وتليفوني. عشان كده أنا قاعد انزل رقم تليفوني وما قاعد ادس لحد لانه انا ما عندي حاجه اساسيه. وبعدين احنا قاعدين نقول انه دربنا كويس في حزب البعث العربي الاشتراكي. قاعدين نقول انه دربنا شاق وطويل. اول اعتقال واخر استشهاد. ما قاعدين نخاطب المساله دي. الناس دي قاعدين نصلوا لنقطتين. النقطتين هم الحاجه الاولى عايزين يجسوا نبض الناس. يشوفوا هل الناس هتتفاعل مع اعتقال بوشي عشان هم لو عندهم اي حاجه جريمه وكده دايرين يرتكبوها بعد ذاك يجي يرتكبوها بعد ما يشوفوا مدى تفاعل الناس من عدمه. دي النقطه الاولى. النقطة الثانية دايرين يخوفوا الناس لأنه الخطوة دي أو انتشار الفيديو بصورة كبيرة ده ممكن يأثر في مجموعة من الناس يخليهم يتفاعلوا مع القضية بتاعتهم. دايرين يخوفوا الناس ويقتلوا جوا الناس الجذوة بتاعت النضال قبل ما تقوموا. إنه خلاص دول قبل كده فتح خشمه ويتجرأ تم اعتقاله. ما في كلام فارغ زي ده. وأنا من المكان ده بقول حتى إذا اعتقلوا أنا المفروض الناس ما تشتغل بالموضوع كتير لأنه بالنسبة لي أنا من أجل السودان ممكن نضحي بروحنا وبدمنا ومن أجل الشعب السوداني. أنا بشكركم كثير لتفاعلكم مع القضية دي وبشكر كل الشعب السوداني. الفيديو ده موجود داخل أي بيت سوداني. التفاعل بتاع الناس مع الفيديو ده بأكد حاجة واحدة يا شباب افهموها كويس. أنا والله العظيم 3 في اليوم بيصلني أكثر من 150 تليفون من برا السودان من جوا السودان. دول كلهم ما لأنه أنا زول يعني فيمس ولا لأنه أنا زول قدمت حاجة خارقة. لا، لأنه الناس زهجانين من النظام ده. الناس بيعبروا لي عن سعادتهم ما لأنه أنا زول كويس، لا، لأنه نظام الإنقاذ معزول وما عنده أي سند جماهير. ونظام الإنقاذ الآن فاقد للشرعية وأي أكاذيب بيكذبوا لنا عنها إنه والله يا أخي المؤتمر الوطني كبير وعاء جامع. ده كلام فارغ. لا، وعاء جامع لكن الشعب السوداني ده ما داير المؤتمر الوطني. وأكبر دليل تفاعل كل فئات المجتمع مع الفيديو ده. حتى اللي إحنا بنقول عنهم حناكيش مع احترامنا له هم يتفاعلوا مع الفيديو ده تفاعل كبير جدا جدا. أنا بشكركم مجددا وبحيي الشعب السوداني كله. بنقول يا اخواننا احنا بجد محتاجين نغير نظام الانقاذ ده. بجد كفايه لحد هنا وشكرا جزيلا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى.